انا قلعت الحجاب وشكون اللي ساني؟ هاد الشيرة ناشطة في مواقع التواصل الاجتماعي، influenceuse، كان دايرة الحجاب، محتوى شريف عفيف، الدين والحياة وكاع. من بعد خرجتها طاي طاي، الماكياج new look، الشعر يردح رديح، وال lissage وال tissage. الله يسهل لك اختي في حياتك، بصح كاين حاجه، مادام راكي في مواقع التواصل الاجتماعي، كي تهضري قولي انا الله غالب، ربي قلع عليا الهداية ودروك راني عاصياته، راني قلع الحجاب، ان شاء الله ربي يعاود يكتبه لي. ماشي نتوما اش دخلكم؟ انا هاكا، لا انا هذا style جديد راني لابساته، لا انا باش ندير les pubs وندير ال buzz وكاع الناس يهضروا عليا وجهي و la preuve راني نهضر عليك parce que مكنتش نعرفك. بصح علاه راكي تاثري على الجيل؟ الجيل اللي راه يشوف فيك غادي يتاثر بيك، غادي تولي la mode. بكري بكري في les années 2000 خرجت tendance، الناس ولاو يديروا الحجاب من المواعظ تاع عمرو خالد، عمرو خالد الداعية، عمرو خالد المصري، كاع الناس ولاو يديروا الحجاب. دروك راني نشوف فيها الحياة انقلبت، دروك كاع الناس راهم يقلعوا الحجاب، عيب وعار.